الاخوان، بعيدا عن الانتماء، ونهضروا بصراحة وبدون عاطفه، واش كيبان لكم باللي مفيد غادي يعطي في هاد الماتشات اللي بقاو المنتخب المحلي احسن من بولكسوت؟ لان كنشوفوا باللي طارق السكيتيوي كيعتمد على مفيد ومبرك احسن ظهير ايمن كاين في البطولة الوطنيه، لما لا حتى في افريقيا، لان من احسن الاظهرة كاينين في البطولة هو بولكسوت. وانتم شفتوا من نهار جا الرجاء، شفتوا العطاء ديالو باقي هو باقي ثابت ما شاء الله عليه. وانا كنتمنى يا ربي يخلي بولكسوت banc de touche. علاش؟ لان بتفادي الاصابه، لان لا توعد لك بولكسوت الرجاء غداف ظهير ايمن ومن احسن الاظهرة، لانه هو اللي تبارك الله ما شاء الله عليه، لانه هو اللي باقي نفس العطاء ديالو ملي كان النهار جابتو الرجاء وباقي تبارك الله. شوف معنا، شوف اعطيني شي ظهير ايمن حاليا كيدير بحال ما هكا في البطولة الوطنية. غتقول لي مفيد، مفيد اشنو عطى؟